بسم الله وعلى بركة الله نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الميكانيك دو بوان ماتيريال على القناة ديالنا في يوتيوب إكزو ماروك. الوغ هذه هي النسخة الجديدة من الكور ديالنا ميكانيك دو بوان ماتيريال. حيت كنقولوا نسخة جديدة يعني غيكون شرح بروفيسيونيل ومن أزيد أي حاجة عطاها لكم البروف غتلقاوها إكزاكتومون في الكور. وكما وعدناكم انه اذا كملتوا معنا الكور ما غاديش تلقاو مشكل في الميكانيك دو بوان ماتيريال، تجيكم شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ في الحصه هذه هي الحصه الخامسه من الكور. اللي ما شافش 4 الحصص الفايتين يمشي يشوفهم باش يضبط معنا المسائل ديالنا. 3 الحصص درناهم في الشابيتر الاولى ديال رابيل ماتيماتيك، والحصه الفايته بدينا في السينيماتيك دو ان بوان ماتيريال، وهذه هي الحصه الثانيه في الشابيتر 2. الوغ ندير واحد بيتيت رابيل بالنسبه للحصه الفايته اشنو درنا باش اكزاكتومون نفهموا شنو غنديروا في هذه الحصه، لان نفس لا تكنيك اللي غادي نخدموا. الوغ الحصه الفايته بدينا بلو كوردوني كارتيزيان ديال دو ديمونسيون، وقلنا ان لو كوردوني كارتيزيان دو ديمونسيون هو كيكون في واحد لا بلا او اكس او ايغريك. سي تري بيان. الوغ قلنا ان عندنا واحد لو بوين ام كنعرفوا البوزيسيون ديالها، الحركه ديالها باستخدام جوج حوايج، بالاسقاط على لاكس او اكس عطاتنا واحد المسافه سميناها اكس ياك، وهذه دونك هذه سميوها ايغريك، وهذه دونك سميناها اكس، وهذه درنا لها اسقاط هنايا وسميناها ايغريك. الوغ قلنا ان الا عرفنا اكس و ايغريك كنعرفوا اكزاكتومون البوزيسيون ديال لو بوين ام. الا جات لهنا غادي تغير، ها نتوما الا جات لهنا ام غتغير غتولي اكس ايغريك، دونك كنعرفوا ان اكس و ايغريك مالها فاريابل متغير تتغير بتغير الحركه ديال لو بوين ام. سي تري بيان، يعني جوج حوايج كتحدد لنا لو بوين ام في لو كوردوني كارتيزيان دو ديمونسيون هي اكس و ايغريك. سي تري بيان. وقلنا انه عندهم واحد لا باز لي، الوغ قلنا انه اكس و ايغريك باستخدام اكس و ايغريك. سي تري بيان. وقلنا ان هاد لو كوردوني او اكس او ايغريك عنده واحد لا باز لي شنو سميتو، سميناه اي و جي. صافي سميناه اي و جي. سي تري بيان. هادو هما لي فيكتور يونيتير ديال هذا، يعني هذا سميناه اي وهذا سميناه جي، لو فيكتور يونيتير اي و جي. سي تري بيان. الوغ من بعد شفنا قلنا انه هاد الحركه ام نقدروا ان نحددوها بحاجه اخرى. شكون هي المسافه او ام. هاد المسافه او ام هادي اللي سميناها غو، والزاويه تيتا. يعني هاد جوج حوايج نقدروا نحددوا لو بوين ام. الا جات اكزومبل ام لهنايا نقدروا نحددوها بجوج حوايج، نيت هاد غو هاد صغار وهاد تيتا صغار، دونك تتغير تيتا وغو بتغير الحركه. يعني قلنا جوج حوايج نقدروا، وهذا سميناه اشنو، بولار كوردوني بولار. قلنا بجوج حوايج هي غو و تيتا. مزيان. وقلنا ان هاد غو و تيتا عندهم واحد لي فيكتور يونيتير. شكون هما هاد لي فيكتور يونيتير؟ سميناهم اورو او تيتا. مزيان. اورو ديما كتكون مع او ام، عندها نفس لو سونس ونفس لي ديريكسيون ديال لا فيكتور او ام، ديما ماشيه مع او ام، ديما كتكون هكا اورو. مزيان. وقلنا او تيتا ديما كتكون بروبونديكولير افيك اورو، وكتكون في الحركه ديال تيتا، يعني كتكون في منحى الحركه، دونك كتكون هكا. سي تري بيان. دونك هذه كنسميوها او تيتا. دونك قلنا انه وحددنا لا فيتاس و اكسيتيرا لاكسيليراسيون اكسيتيرا ديال باستخدام لو كوردوني بولار. واش شفنا اخر حاجه لو كوردوني كارتيزيان دو 3 ديمونسيون ديال 3 الابعاد. الوغ قلنا انها اكس ايغريك زد، ها هي اكس ها ايغريك ها زد. سي تري بيان. وقلنا ان عندنا واحد لو بوين ام الا درنا لها الاسقاط في هذا البلا هذا اللي كونوا لنا او اكس او ايغريك كتعطينا واحد لو بوين ام صغيره، وهاد ام بوين صغيره كنسقطوها هنا وكنسقطوها هنا وكتعطينا المسافه اكس و ايغريك. يعني الا تغيرت ام تغير ام صغيره، دونك كتغير اكس و ايغريك. دونك اكس و ايغريك فاريابل كيما شفنا في اكس و ايغريك و غو تيتا بالنسبه لو كوردوني بولار ولا كوردوني دو ديمونسيون. وقلنا زدنا واحد الاسقاط اخر باش يحدد لنا لو بوين ام هو الزد. يعني قلنا 3 الحوايج اللي كيحددوا لنا في لو كوردوني كارتيزيان لو بوزيسيون ديال ام هو اكس و ايغريك و زد. سي تري بيان. وسمينا لا باز وسمينا وي لو فيكتور يونيتير ديالو، لا باز ديال هذا الروبير سميناه اي و جي و كا. اي و جي
او كا. سي تري بيان. وهاد الاسماء راه ماشي فيكس، هاد الاسماء ماشي دونك في ليكزام يقدر يبدلهم لك في لي كور، تلقاهم في كل كور تلقاهم مختلفين. بلاصه اي و جي و اكس انا نقدر نحط لك شي سامبلومون او اكس او ايكغيك او زد. دونك هادو انت خاصك تفهم انهم لي فيكتور يونيتير. هاد او اكس فيكتور يونيتير بالنسبه للاكس او اكس هو هذا او اكس، وهذا او ايكغيك، وهذا او زد. سي سامبلومون. دونك هادشي في ليكزام راه ماشي داكشي كيحط لك في الكور هو اللي كيحطوك في ليكزام، يقدر يبدل لك لي فيكتور اللي معتمد عليهم باش يشوفك واش، لان كاين شحال من واحد حافظ كيحط الريلاسيون اكسيتيرا. دونك خاصك تضبط المسائل ديالك باش ما تلقاش المشاكل. الوغ نفس الفكره هنا اكس ايكغيك قدرنا نتبعوا لو بوين، لا ميم جوج هاد لو بوين ام نقدروا نتبعوها باستخدام واحد ثلاثه ديال هذوك ما يسمى بثلاثه ديال البارامتر غو و تيتا و زد. دونك هاد غو تيتا و زد ديال لو كوردوني سيلندريك، هادو هما لي بارامتر اللي عندنا بالنسبه لو كوردوني سيلندريك غو تيتا زد. نقدروا نتبعوا لو بوين ام باستخدام غو و تيتا و زد، ولا دونك لا باز ديال غو تيتا و زد غادي تكون او غو او تيتا و او زد. سي تري بيان. هاد او زد راه اكزاكتومون هو او زد ديال لو كوردوني كارتيزيان. الوغ غو فين راه هي هاد المسافه هادي هي غو، دونك ها هي غو، هادي هي غو، دونك ها هي، دونك هي هادي الاسقاط حيت سقطنا على الزد هنا. هادي هي غو. غادي نشرحو علاش هادي هي غو. دونك تيتا هي الزاويه هادي. غادي نشرحو علاش هادي هي تيتا. هاهي تيتا هي الزاويه ديال الدوران. سي تري بيان. والزد راه هي اكزاكتومون زد راه هي هادي اكزاكتومون. سي تري بيان. الوغ تبع معايا مزيان باش انني نعرف لا ديريكسيون ديال اورو او تيتا او زد. كاين واحد الحاجه اللي كتسمى لا لين دو كوردوني. شكون هما لا لين دو كوردوني؟ باش نفهمو هاد لا لين دو كوردوني خاصنا نفهمو الحركه ديال لو بوين ام كي كتكون. مزيان. غنفترضوا هذه هي لو بوين ام. اشنو قلنا في هذا الدرس؟ ان الحركه ديال ام فين كتكون في واحد الفضاء اسطواني، يعني الحركه ديالها اكزومبل غتكون بحال هكا ماشيه بحال هكا. صافي حنا نفهموا غير هذا. دونك كانت لتحت، دونك اشنو وقع؟ هاد الحركه ام مالها طلعت للفوق، دونك كانت ام هنا رجعت اكزومبل ام هنايا. مزيان، يعني انها طلعت للفوق. هذه هي الحركه الاولى. الحركه الثانيه انها كتكون حركه دائريه، دونك كتطلع اما الفوق ياك، كتكون حركه اما كدور على اللاكس زد حيت قلنا راه حركه فضاء اسطواني. ثالث حاجه شنو كدير؟ شوف فين جات، دخلت لهنا يعني كتمشي دونك حيت كتمشي هكا راه كتمشي كتجي للاكس. دونك اكزومبل نقولوا هذا هو اللاكس. صافي يعني جات لك، شوف فين كانت راه جات، يعني انها كتمشي وكتجي. يعني هذا هو لا لين الاول، وهذا هو لا لين الثاني، ولا لين الثالث هو هذا اللي كدور. سي تري. يعني كاينين ثلاثه لا لين دو كوردوني. حنا عرفنا الحركه ديال لو بوين كي كتكون، يعني كتكون في ثلاثه د لا لين. الوغ الا باش كنعرفوهم اكزاكتومون لا لين دو كوردوني، الا حاولت انني هاد عندي ثلاثه ياك، الا حاولت ان جوج انني نعتبرهم كونستونت، يعني ما كتمشيش في هاد جوج حركات، كنلقاو ان لو بوين ام كتمشي غير في هاد لا دغوات. يعني ركز معايا، هذا دونك غنمحي هنايا ونشرحها هنايا في هاد لو بوين. هادي اشنو قلنا الحركه الاولى كتكون دائريه، ها هي كدور على هادي. مزيان. الوغ شكون هي اللي كدورنا؟ هي تيتا، الدوران هاد تيتا. دونك تيتا هي اللي كتكون كدور. شحال كدور كما كنشوفوا كدور من 0 ل 2 بي، يعني 2 بي. يعني حنايا نقدروا ان تيتا كتنتمي لنا من 0 ل 2 بي. سي تري، يعني كدور دوره كامله، يعني من 0 ل 2 بي. سي تري بيان. هذه هي تيتا. مزيان. الوغ فوقاش هاد لو بوين ام تقدر دير غير هاد الحركه. الا كانت هاد الحركه اللي قلنا في هاد اللاكس غادي تطلع وهادي غتمشي وتجي، هادي غتمشي وتجي فيكس، يعني هادو ما كديرهمش. دونك عندها حركه وحده هي الدائره الدور هنايا، ما عندهاش شي حاجه اخرى. يعني هنايا فوقاش الدور الا كان غو غنسميو غو، دونك هادي كتمشي وتجي كنسميوها غو، وهادي غنسميوها زد. غو و زد كونستانت،
حيت كيكونوا غو زد كونستونت تقدر انها دير هاد الحركه، ما يمكنش. دونك الا طلعت الفوق دونك راه الزد تغيرات، الا مشات كحزات شويه راه غو تغيرات، دونك كتبقى غير دائريه. مزيان. فوقاش تقدر دير الحركه غير في هذا اللاكس هذا، الا كانت تيتا يعني ما كدورش ياك، والا كانت ما كتمشيش وتجي هكاك وكانت غو كونستونت، يعني هذا اللاك هذا كيتسمى لا لين، حيت كتكون غو تيتا فيكس. مزيان، حيت ما كتحركش. مزيان. الوغ فوقاش تقدر تمشي لنا في هاد لا لين الثالث، هذا هو لا لين دو كوردوني 3. الا كان تيتا وغو عفوا الا كان تيتا وزد كونستانت، يعني ما كتدورش وما كتطلعش وكتهبط، دونك الحركه اللي ممكن ديرها هي تمشي وتجي صافي، ما عندهاش شي حركه اخرى. دونك هادو هما ثلاثه الحركات اللي كتقدر دير لو بوين ام. من هنا كنستنتجوا لي فيكتور يونيتير ديال لو كوردوني سيلندريك. الوغ سي سامبلومون قلنا انها هي هي كتمشي، يعني غو ها هي اورو. مزيان. الحركه الثانيه كتطلع ها هي وزد، والحركه الثالثه ماشيه فين مع تيتا، ها هي غتكون هكا تيتا تيتا. دونك هنايا ثلاثه د الحركات حنا حددنا لا ديريكسيون لو سونس ديال اش ديال او اكس عفوا ديال اورو او تيتا، هي اورو او تيتا او زد. سي بيان. دونك هذا قلنا انها عنده واحد لا باز شكون هو اورو او تيتا او زد، وقلنا ان هادو يقدروا يتبدلوا الاسماء ديالهم على حساب البوليكوب اللي شتيهم. دونك ها هي اورو او تيتا. دونك فين راه هذيك المسافه غو اللي كتغير هي هذه هي غو. مزيان. هاد غو هادي راه اكزاكتومون الا درنا الاسقاط راه هي هاد المسافه، هذه هي غو. دونك هذه هي غو. دونك اذا داكشي علاش درنا الاسقاط لتحت هنايا. والفيكتور اللي كيكون ديما ماشي مع كنسميو اورو، وهذا ديما كيكون في منحى الدوران او تيتا ديال تيتا. سي بيان. الوغ نمحيو هادشي ونشوفو معلومات على هاد ثلاثه د الحوايج اللي شفنا غو و تيتا و زد. مزيان. الوغ نمحيو هادشي. دونك نتمنى انكم فهمتوا كيفاش لقينا لو سونس و لا ديريكسيون ديال هاد لي فيكتور يونيتير اورو و تيتا. دونك دابا نشرحوهم مزيان. الوغ بالنسبه لغو اللي شرحناها غو، الوغ شكون هي غو؟ هي اكزاكتومون لا نورم ديال او ام صغيره، هي لا نورم، ها هي نكتبوها لا نورم ديال او ام صغيره. سي تري بيان. وراه هي اكزاكتومون لا نورم ديال هاد المسافه ام، نسميوها هادي اش اكزومبل صافي، ديال اش ام هي المسافه اكزاكتومون ديال اش ام، لا نورم ديال اش ام اكزومبل صافي. مزيان. هي ام صغيره، ديرها ام صغيره وهذه ام كبيره باش ما تخلط لكمش، ام كبيره. سي تري بيان. الوغ اشنو كيتسمى هذا؟ كيتسمى لو غايون بولير. الوغ كيتسمى هذا لو غايون بولير. مزيان. لو غايون بولير. الوغ وشنو اخر؟ كاينه غو وكاينه تيتا. تيتا وهي لونغل الزاويه اللي كاينه ما بين او اكس واش و او ام. او ام صغيره حيت كنقولوا هنا او ام صغيره. مزيان. فين راه او اكس؟ ها هي لا فيكتور يونيتير هذا سميناه او اكس، وهذا او ايغريك، وهذا او زد. هادو هما لي فيكتور يونيتير ديال هاد لي لاكس، يعني ما بين هاد لي فيكتور يونيتير وما بين او ام. ها هي ما بين فيكتور او ام وما بين لاكس او اكس صافي، هي تيتا. سي تري بيان. وهاد تيتا قلنا انها كدير الدائره كامله، يعني كدير دو بي، يعني ان هاد تيتا كتنتمي لنا من 0 ل 2 بي. سي بيان. الوغ اشنو كتسمى هادي؟ كتسمى لو اونغل بولير. الوغ ركز معايا واحد الحاجه مهمه، راه بالنسبه لي كوردوني سيلندريك، بالنسبه لي كوردوني سيلندريك غادي نديرو جوج حصص. هذه الحصه الاولى غادي تكون عباره على الفهم، غادي نفهمو اكزاكتومون بزاف د الحوايج، والحصه الثانيه غتكون عباره على ابليكاسيون، غادي نحسبوا البوزيسيون والفيتاس والاكسيليراسيون صافي في الحصه الاخرى. دونك هذه راه مهمه بزاف. الحصه الاخرى نحط النتائج حدايا وبقى نخدم دوك النتائج فين غنفهموهم في هذه الحصه
صافي وركز معايا مزيان وحل معايا هاد المارك. الوغ بقات لنا زد. دونك زد راه هي اكزاكتومون هي الاسقاط ديال هذا او هاي زد راه هي هاد المسافه هي او اش هي اكزاكتومون المسافه ام صغيره ام كبيره. مزيان دونك هادي درنا الاسقاط وهي اكزاكتومون او اش. حنا سميناها في هاد التمرين او اش. سي تري بيان. الوغ دابا غادي نشوفو المميزات ديال هاد لاباز هاد لاباز ديال لو كوردوني كارتيزيان. اول حاجه هاد لاباز دو كوردوني كارتيزيان فانها باز اورتونورمي ديريكت. اول حاجه نحيو هادشي ونشرحوها ركز معايا. دونك حيت يعطيك هادو كتعرف انها باز اورتونورمي ديريكت. الوغ بي لا باز ديال لو كوردوني كارتيزيان او سميناه اورو او تيتا او زد. الاسماء تختلف على حسب لي بوليكوب. صافي اورو او تيتا او زد اي اون باز اورتونورمي. مزيان اون باز اورتونورمي ديريكت سي تري بيان. حيت نقولو باز اورتونورمي ديريكت ثلاثه د الحوايج ديما في دماغك. الحاجه الاولى انها اورتو يعني متعامدين بثلاثاهم. الا كانوا متعامدين ثلاثاهم الا درنا البرودوي سكالير ديالهم غادي يعطينا زيرو. اورو فوا او تيتا اكزاكتومون كيساوي لنا او تيتا في او زد كيساوي لنا او زد في اورو اكزاكتومون كيساوي زيرو. يعني ان هادوك ثلاثه متعامدين. مزيان. ثاني حاجه عفوا انها نورمي. حيت كنقولوا نورمي يعني لا نورم ديالهم متساويه وكتساوي لنا واحد لان هادو سميتهم فيكتور يونيتير. يعني لا نورم ديال اورو اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لا نورم ديال او تيتا. باش انك تكون ضابط هادشي كنقول خاص تكون تبع معنا من الحصه الاولى الى دابا الى الحصه الخامسه. مزيان. شنو كتساوي لنا؟ واحد. الوغ ثالث حاجه واخر حاجه انها ديريكت. فوقاش كنقولوا ديريكت؟ الا كان اورو برودوي فيكتوريال او تيتا كيساوي او زد. مزيان. ركز معايا راه تقدر تكون كيساوي او زد ولا كنقدروا نديروا لها انها كتساوي موان او زد. علاش؟ انا الا جيت زعما وسماك البروف هذه اللي طالعه ركز معايا لان راه الفهم هو كلشي. مزيان. اشنو قلنا في هاد لوكا هادي ديال اورو او تيتا او زد؟ اشنو كنخدموا طريقه الاصابع او ما يسمى ب تيغو بوشون. الوغ شنو كنديروا؟ اما تيغو بوشون اما كنجيبوا اكزومبل بحال القرعه هادي ياك. الوغ هادي هي اورو وهادي هي او تيتا وكنشوفوا راه شرحناها. صافي دونك شرحناها اما كنديروا هكا يعني الا كانت هكا الحركه ها شنو ها اورو ها او تيتا. الا درنا اورو برودوي فيكتوريال او تيتا يعني كنمشيو هكا. اشنو كيوقع لهاد المغطى؟ كتحل يعني او زد خاصها تكون طالعه للفوق. صافي يعني او زد طالعه للفوق. مزيان. هكاك يعني او زد طالعه مالها للفوق بحال هكا او زد. صافي شي مرات الكود شي مرات البروف كيقول لك هاد او زد انا بغيت نسميها موان او زد كيحط لك في ليكزام كيبدل لك غير هادي موان او زد. صافي انت حيت كتحسب اورو او تيتا اشنو كتساوي؟ كتخرج للفوق كتطلع هي موان او زد. خاصك تحط له هنا موان او زد. صافي يعني انت خاصك تفهم ماشي تحفظ. ما بقاش تحفظ لي النتائج راه يقدر يبدل لك غير موان كيتبدل كلشي. صافي هنايا ردوها الزد داكشي علاش عطاتنا الزد. دونك ولا كتخدم بطريقه الاصابع ديما كتكون في هذا الكف هذا اللي هنا هكا وكدير هذا هو الفيكتور الاول الفيكتور الثاني الفيكتور الثالث. صافي الفيكتور الاول ها اورو هو هذا فين ماشي هكا. او تيتا فين ماشي هكا. او زد فين غادي يكون طالع للفوق. دونك هذا اللي غادي يكون هنا ما تشغليش انا سميتو او زد ولا او ايغريك ولا اللي سماه المهم خاصو يكون طالع للفوق. صافي دونك هذا اللي طالع الفوق اشنو سماه او ايغريك حط له نتا او ايغريك هنا. صافي اي حاجه سماها لك حطها له نتا هنا. دونك راه طالع للفوق ها هو. صافي وقلنا هذا الشيء خاصكم تفهموا. دونك هادشي راه شفناه في الرابيل ماتيماتيك وكنعاودو نشرحوه دابا. الوغ نكملوا. حنا دابا ردينا كما كاينه او زد راه طالعه للفوق.
سي تري بيان. وثالث حاجه انه او تيتا برودوي فيكتوريال او زد كتعطينا اورو. وثالث حاجه عندنا ان او زد برودوي فيكتوريال اورو كتعطينا او تيتا. مزيان حيت كنديرو طريقه الاصابع. دونك صافي عندك او تيتا او ها هي اورو او تيتا كتبقى عاقل عليها. ها هي اورو كتعطيك او تيتا، و او تيتا شنو كتعطيك؟ كتعطيك او زد. هذه سميناها او زد اكزومبل. او زد كتعطيك اورو. مزيان صافي ها نتايا اورو برودوي فيكتوريال او تيتا شنو كتعطيك؟ او زد. او تيتا برودوي فيكتوريال او زد شنو كتعطيك؟ اورو اكسيتيرا. ولكن الا قلب لك هادو او تيتا برودوي فيكتوريال اورو هنا مقلوب يعني كتساوي موان زد. كيفاش لقيناها هنايا؟ ها هي او تيتا، ها هي او تيتا برودوي فيكتوريال اورو. ها انت شوف السهم فين ماشي، هذا هو السهم ديال البلوس. غادي يمشي عكس السهم. ها انت او تيتا اورو يعني عكس السهم، يعني تكون موان او زد. صافي. دونك هادشي راه شفناه في الرابي ماتيماتيك. سي تري بيان. الوغ نكملو الكور ديالنا. الوغ هاد ثلاثه الحوايج. اول حاجه خاصني نفهم انا في لي كوردوني سيلندريك انها باز اوتونومي ديريكت، حيت كنقول باز اوتونومي ديريكت. دونك هاد ثلاثه الحوايج خاصهم يكون عندي في الدماغ. مزيان. ثاني حاجه انه الاشتقاق ديالو ما كيساوي الصفر. علاش؟ الا حركنا حنا واحد لو بوين ام جبناها لهنا غادي تغير الزاويه. ها انت الاسقاط غادي يجي اكزومبل هنا، يعني غادي تغير تيتا. ولا تغيرات تيتا جات هنايا ام غادي تغير شنو لا ديريكسيون لا سونس ديال او تيتا. صافي يتغيروا يعني متغيران بالنسبه للحركه ديال ام في هذا البلا ديال لو كوردوني سيلندريك كما كنقولوا. دونك هنايا يعني ان الاشتقاق ديال او تيتا على دي دو تي و او على دي دو تي ما كيساوي لنا الزيرو. بينما او زد فين ما حركتي ام ودرتي لها اسقاط هاد او زد ديما طالعه للفوق ديما. دونك او زد على دي دو تي ايكال توجور زيرو بارابور على الرابور اللي خدامين. هذا الرابور اللي قلنا او اكس او ايكغيك. دونك هادشي بارابور هادي. دونك غنشوفوه في الدروس الاخرين نبقى نديرو ديما على حسب لان نخدمو بديك ريفيرونسي اكسيتيرا. هادشي بلا ما نحرقو المراحل. دونك نضبطو على المسائل ديالنا اللي قلنا دابا. صافي. دونك او زد راه كونستونت كتبقى ديما ثابت ديما طالعه الفوق. دونك ديما تساوي لنا الاشاره ديالها زيرو لانها كونستونت. سي تري بيان. نتمنى انكم فهمتوا هاد لو بوين هادو اللي قلنا هنايا. مزيان. الوغ غنشوفوا العلاقه ما بين لو كوردوني سيلندريك و لو كوردوني كارتيزيان. افيك لو كوردوني كارتيزيان ما تبان يعني نجبدو اكس و ايغريك و زد ديال لو كوردوني كارتيزيان اون فونكسيون بدلالات غو تيتا اكسيتيرا كيما درنا في الحصص الفايتين. الوغ اشنو قلنا؟ الوغ تبان معايا. غادي ناخذ انا هادو. شوف معايا مزيان. ناخذ او اكس او ايغريك عفوا، وهذا هو او اكس، وهذه هي او ام صغيره. صافي. انا خديت اشنو خديت غير هاد البلا تحتاني هذا. صافي. نسى عليا الفوق هذا اللي خديت. ها انت او اكس او ايغريك وها او ام صغيره. صافي. مزيان. هاد او ام صغيره شنو فيها غو. مزيان. وقلنا ان ديما هادي تبعها غو ديما اورو الفوق. ها هي اورو. سي تري بيان. حنا هزينا غير هاد لتحت. دونك الزاويه ما بين او اكس وما بين او، يعني او اكس ها هي او اكس وها هي او، يعني ها هي تيتا. مزيان. هذا هو قلنا او اكس وهذه هي او ايغريك. سي تري بيان. الوغ شنو قلنا انه كوس تيتا. تبع معايا. كوس تيتا شنو كيساوي لنا؟ كوس تيتا الكوس اش كيساوي الضلع المحايد على الوتر. الوغ في لو كوردوني كارتيزيان حيت سقطنا هاد لو بوين صغيره ام سقطناها في اكس. اش عطاتنا المسافه اكس؟ دونك حيت سقطناها عطاتنا واحد المسافه اكس. هاد المسافه من هنا لهنا سميناها اكس. مزيان. وحيت سقطناها هنايا شنو عطاتنا؟ المسافه ايغريك. مزيان. اشنو كتعطينا كوس تيتا؟ كتعطينا الضلع المحايد هو اكس مقسوم على الوتر. شكون الوتر؟ هي هاد المسافه غو. سي تري بيان. بينما سينوس تيتا اشنو كتساوي؟ فين راه تيتا هادي؟ يعني تيتا هي هادي هاكاك. سينوس تيتا وهو الضلع المقابل. الضلع المقابل هنا هو ايغريك. سي تري بيان. مقسوم على الوتر. بالنسبه لهذا المثلث هذا الوتر هو هذا هو غو. سي بيان.
الوغ حنا جبدنا كوس تيتا و سينوس تيتا. الوغ حنا بغينا نجبدوها بدلاله اكس، يعني هنايا اكس اشنو كتساوي نضربوها هنا غو كوس تيتا، وبينما ايغريك اشنو كتساوي لنا غو سينوس تيتا. حنا جبدنا لو كوردوني كارتيزيان اكس و ايغريك اون فونكسيون ديال غو تيتا. اما زيد راه هي زيد، اما زيد راه هي اكزاكتومون هي زيد ما كتغيرش. دونك زيد راه هي زيد. سي بيان، ها هي ثلاثه د الحوايج. ونقدروا العكس نجبدو تيتا اون فونكسيون دو اكس او ايغريك. الوغ هنا باش نجبدو تيتا اون فونكسيون دو اكس او ايغريك كاين بزاف د لي تكنيك. نقدر انا نضرب هادي او كاري، يعني تعطينا اكس او كاري كتساوي لنا غو او كاري كوس تيتا او كاري، بينما ايغريك او كاري شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا غو او كاري سينوس تيتا او كاري. سي بيان، غادي نجمعوهم بجوج، دونك كتعطينا اكس او كاري زائد ايغريك او كاري شنو كتساوي لنا؟ هادي زائد هادي عندهم عامل مشترك هو غو او كاري، عامل على اش كوس تيتا او كاري بلس سينوس تيتا او كاري. اشنو كنعرفو؟ سينوس بلس كوسينوس، حيت كيكون او كاري او كاري كيساوي لنا اكزاكتومون 1. دونك هادي يعني ان اكس او كاري بلس ايغريك او كاري ايكال اكزاكتومون غو او كاري. مزيان. وهذا كيعني اش؟ كيعني ان غو اشنو كتساوي لنا لوغاسين ديال اش؟ ديال اكس او كاري بلس ايغريك او كاري. كاينه هاد لا تكنيك، كاينه لا تكنيك اخرى باستخدام الرسم. غادي نخدمو اكزومبل. حنا هاد المثلث هذا اللي بالاحمر سي بيان، حيت درنا الاسقاط هنا عطانا هاد المسافه هادي سميناها اكس ياك، وهادي راه اكزاكتومون بالازاحه هي المسافه ايغريك، ها هي المسافه ايغريك، وعندنا هاد المسافه غو. مزيان. اشنو كتكون قاعده المثلث؟ كتقولك الوتر او كاري كيساوي لنا الضلع ايغريك او كاري الاضلاع اخرين او كاري او كاري زائد اكس او كاري. من هنا كنستنتجو انه كتساوي لنا لوغاسين ديال ايغريك او كاري بلس اكس او كاري. دونك شي حاجه بسيطه بزاف. دونك هادشي اللي كاين. نقدروا عاوتاني نجبدو تيتا. باش نجبدو تيتا، الوغ باش نجبدو تيتا غنحاول ندير هادي مقسومه على هادي ونجبد تيتا. الوغ ما عرفتش كيبان نحيو هادشي. الوغ تبدا معايا بالنسبه لتيتا نقدروا نجبدوها. الوغ شنو غادي ندير؟ الوغ غادي نديرو ايكريك مقسوم على اكس. هانتجو معايا ايكريك مقسوم على اكس. شنو كتساوي لنا ايكريك مقسوم على اكس؟ ايكريك شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا غو سينوس تيتا، بينما اكس كتساوي لنا غو كوس تيتا. الهدف ديالنا هو نجبدو تيتا. مزيان. الوغ غو غتمشي مع غو سينوس على الكوس كتساوي لنا طونجونت تيتا. سي تري بيان. صافي دابا راه عندنا واحد الحاجه اللي كنقول لها طونجونت تيتا شنو كتساوي لنا ايغريك على اكس. سي بيان. باش نجبدو تيتا راه كندخلو الارك. دونك هنا الا بغينا نجبدو تيتا كنعرفو ان باش نجبدو القيمه تيتا خاصني ندخل الارك هنا. يعني تيتا اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا الارك طونجونت ايغريك على اكس. باش نجبد تيتا كندير ارك طونجونت ايغريك. راه كاينه في الكالكول كيديروا لها طونجونت موازان، راه هي هادي طونجونت موازان الداله العكسيه ديال تيتا. صافي راه هي نيت اكزاكتومون ارك طونجونت. شحال تقراو في الاناليزات رانا حنا شارحينو مزيان نضبطوه. الوغ سي سامبلومون حنا جبدنا تيتا. سي بيان. دونك كنمحيو هادشي ونكملو الكور ديالنا. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. هاد البارتي ديال جبدنا اشنو درنا في هاد البارتي. جبدنا لو كوردوني كارتيزيان اون فونكسيون ديال لو كوردوني سيلندريك، و لو كوردوني سيلندريك اون فونكسيون ديال لو كوردوني كارتيزيان. دابا نشوفو سي غولاسيون اونتر لا فيكتور اونيتير. حيت كنقول غولاسيون اونتر لا فيكتور اونيتير يعني لا فيكتور اونيتير اللي عندي هنايا اللي سميتهم او اكس او ايكغيك او زد، ولا فيكتور اونيتير اخرين او تيتا او زد. عندنا اول حاجه او زد كتساوي زد، ما عندناش مشكل، ولكن او تيتا او خاصنا نجبدهم اون فونكسيون ديال او اكس او ايكغيك او زد. مزيان. الوغ شنو نجبدوهم هنا؟ تبع معايا وحل معايا دماغك لان هادشي مهم بزاف. الوغ غنختارو هنايا لاكس، ها هي لاكس او اكس. مزيان. وهذا هو لاكس او ايكغيك. متفق معايا؟ ديما او اكس عمودي كيكون بروبونديلير مع او ايكغيك. ها هو او ايكغيك وها او اكس. حنا خدينا غير هاد البلا هذا صافي. او اكس او ايكغيك. ها هو شوف معايا مزيان باش تفهم. نحطو هنايا. الوغ فين راه او اكس؟ فين راه او ايكغيك؟ ها هي هذا هو او ايكغيك. مزيان. او اكس راه داير هكا، او اكس راه داير هكا، اكس راه داير هكا. سي بيان. ها هي او اكس او ايكغيك. شنو الزاويه اللي ما بين او اكس و غو؟ هي هاد الزاويه هي تيتا، هي تيتا. سي بيان. شكون اللي ما بين او اكس و او ايكغيك؟ هو او. دونك هذا كتبوه هنايا ها هو او.
اورو. اش من الزاويه اللي بيناتهم واحد الحاجه سميتها تيتا، هاد الزاويه تيتا. سي تري بيان. الوغ وشكون اللي كيكون بروبونديكولير مع اورو هو او تيتا. مزيان، ها هي بالحمر نديروها او تيتا، كتكون هكا او تيتا. مزيان او تيتا. سي تري بيان. ودونك هاد او زد نقدروا نطولو، هادي يعطينا موان او زد لان هادي هي لو بوين، يعني هنا يعطينا موان او زد، موان او اكس عفوا، موان او اكس. سي تري بيان. هاد الزاويه تيتا فين راه هي هادي، دونك هاد التيتا اللي كاينه هنا هي هادي اكزاكتومون، هي هادي. مزيان. دابا اجي نجبدوهم، شي حاجه بسيطه بزاف. ركز معايا وخدم معايا دماغك. عندنا اورو، غنجبدو اول حاجه اورو. شوف اورو غنديرو لها الاسقاط، حنا غنديرو لها الاسقاط على او اكس. اشنو تعطينا هاد المسافه هادي من هنا لهنا. هاد المسافه شنو غنسميوها اورو اكس. صافي، يعني تعطينا هاد المسافه اورو اكس. صافي، هي هاد المسافه. الوغ درنا اسقاط حنايا هاد المسافه ياك، ولا فيكتور اونيتير ديالها او اكس بلس عاوتاني نديرو الاسقاط حنايا. ركز معايا، هادي راه خدمناها بالنسبه للناس اللي مشاكين معنا في العرب بطريقه اخرى، كيفاش انني شرحت هادي بطريقه اخرى. دونك هادي طريقه واحده اخرى. صافي، غير ركز معايا، راه بسيطه بزاف. دونك غنسقطو عاوتاني اورو هنايا، تعطينا هاد المسافه من هنا لهنا، غتعطيك اورو دو ايكغيك. الوغ يعني هنا حتى نسقطوها عندنا اورو دو ايكغيك، هادي مسافه فيها الفيكتور اونيتير ديالها اورو. دونك هادشي راه شرحناه في الرابير ماتيماتيك. دونك حنا درنا الاسقاط، ولكن شكون هي او اكس؟ هي هاد المسافه هادي من هنا لهنا. نقدروا نجبدوها. شنو كنعرفوا ان كوس تيتا اشنو كيساوينا في هاد المثلث كيساوي الضلع المحايد اللي سميناه اورو اكس. هادي مسافه اورو اكس راه ماشي فيكتور، راه مسافه مقسومه على على لا في، على الوتر هو هذا. الوتر هو لا نورم ديال اورو كنعرفوه ان لا نورم ديالو ايكال 1. دونك هذا 1، دونك يعني ان او اكس نقدروا نبلاصيوها باش كوس تيتا او اكس. سي تري بيان. بينما لا ميم شوز بالنسبه لهادي. دونك اشنو عندنا هذه هي تيتا، هذه راه هي تيتا. دونك يعني ان سينوس تيتا كتساوي لنا الضلع المقابل. شكون هو الضلع المقابل؟ حيت درنا الاسقاط عطانا هاد المسافه اورو ايكغيك ياك، مقسومه على مقسومه على الوتر. شكون هو الوتر؟ هو لا قيمه لا نورم ديال اورو، هو اللي كيتسمى لا موديل. هذا سي فيكتور اونيتير، لا نورم ديالو كيساوي 1. دونك اورو دو ايكغيك كتساوي لنا سينوس تيتا. دونك هنايا نديرو بلس سينوس تيتا ديال او ايكغيك. سي تري بيان. ها هي كتبان هنايا النتائج. مزيان. دابا نخدموها ديريكتومون. صافي، اورو ها هي اورو شنو كتساوي؟ كنسقطوها هنا، ها هي الكوس يعني الضلع المحايد سقطنا، يعني كوس وكنمشيو لا فيكتور ديالها. ها انت كوس تيتا او اكس ايكغيك لا ميم شوز سقطناها هنايا، عطاتنا الاسقاط الضلع المقابل يعني سينوس تيتا في لا فيكتور اونيتير او تيتا. دونك ديما كنخدمو بهكا ديريكتومون بلا ما كنديرو هادشي. صافي، مزيان. يلاه نجيو نخدمو ديريكتومون او تيتا. يلا ركزوا معايا، او تيتا فين راها هي او تيتا؟ الا سقطتها على ايكغيك نصبقو ايكغيك. اشنو هنايا؟ ها هي يعني الضلع المحايد، ها هي تيتا الضلع المحايد يعني كوس تيتا. اشنو الزاويه هنا اللي سقطنا عليها؟ هي او ايكغيك. مزيان. بلس عاوتاني نسقطو على على اكس، يعني فين راه تيتا تكون هنايا. دونك هذا الضلع المقابل، حيت سقطو يعطينا هذه، هذا راه الضلع المقابل يعني سينوس تيتا فاش في موان اكس. هادي راه موان اكس، دونك هنا تكون عندنا موان او اكس. سي تري بيان. داكشي اللي لقينا هنايا في النتائج. الوغ دونك هادشي خاصكم ضابطو مزيان. هادي راه ماشي او تيتا، او اكس. دونك او اكس نصحوها هنايا. مزيان. الوغ كوس تيتا او ايكغيك موان سينوس تيتا او اكس. لا ميم شوز بالنسبه ل اكس و ايكغيك كنديرو نجبدوهم، لان هادشي كنقولك راه مهم بزاف. دونك هادشي غنحطو اون ديريكتومون فاش، حيت في الحصه الجايه نحطوهم قدامي ونخدم بهم. الوغ تبع معايا. الوغ هاد او تيتا غادي نطولو سي سامبلومون نجيبو من الجهه الاخرى. يعني هادي بحال قلتي او، الا قلنا الجهه الاخرى يعني هادي بلس او تيتا، هادي موان او تيتا. مزيان. وهادي هاد ايكغيك هادي الا طولنا يعطينا موان
إيكغيك. مزيان. إلا كانت الزاوية هادي تيتا، دونك ها هي تيتا. سي تخي بيان، سي بيان. حنا نخدمو غير بهاد البارتي هادي صافي. أو موان أو تيتا. ألوغ تبع معايا اشنو قلنا بغينا اكس و ايكغيك. غنمحيو هادي ما عندنا ما نديرو بها ونمحيو دونك صافي. نمحيو حتى هادي دونك حنا نخدمو غير بهادي صافي. مزيان. اشنو بغينا؟ اول حاجه بغينا او اكس. اشنو كتساوي؟ فين راه او اكس؟ ها هو. نسقطو على غو تيتا اللي بغيت تسقط عليه سقط عليه، ما كاينش المشكل. دونك الا سقطنا على ها او اكس دونك حنا نديرو له فيكتور هكا. الا سقطنا يجي هكا دونك غادي يجي اسقاط هنا. شكون الزاويه تكون اللي حداها؟ يعني الكوس، ماشي دونك هادي الضلع المحايد يعني كوس تيتا. اشنو؟ او مزيان. ها هي او اكس خصنا على او. دابا نسقطوها على او تيتا. فين راه الزاويه؟ الا درنا هكا فين راه تيتا؟ ها هي تيتا. سي بيان. يعني الضلع المقابل. دونك هنا شنو عندنا؟ موان او تيتا، يعني غتكون موان سينوس تيتا او تيتا. علاش سينوس؟ لانها الضلع المقابل. علاش موان؟ لان هادي موان او تيتا. دونك داكشي اللي لقينا هنايا او اكس كتساوي كوس تيتا اورو موان سينوس او تيتا. مزيان. او ايكغيك يلا ركز معايا مزيان. الوغ اشنو كتساوي لنا او ايكغيك؟ فين راه او ايكغيك؟ ها هي. الا سقطناها او ايكغيك الا سقطناها على غو دونك هنا ضروري صا ردو او تيتا اللي كانت هنايا غنحتاجوها. او تيتا اللي كانت هنا. مزيان. الزاويه اللي هنا هي هادي تيتا. مزيان. الوغ الا سقطناها اشنو عندنا؟ ها هي تيتا الضلع المقابل. سي بيان. يعني غتعطينا سينوس تيتا او تيتا. علاش درنا السينوس؟ لانه الضلع المقابل، وثاني حاجه لانه سقطنا على او تي او. سي تخي داكشي اللي درنا او. دابا نسقطو على او تيتا فين؟ اشنو هنايا؟ الضلع المحايد. الا سقطنا هنايا هو الضلع المحايد. دونك الضلع المحايد يعني كوس بلس كوس تيتا او تيتا. سي تخي بيان. غادي نشوفو واش هادشي اللي درنا صحيح. الوغ عندنا ان او اكس كتساوي كوس تيتا اورو موان سينوس تيتا او تيتا، بينما او ايكغيك كتساوي لنا سينوس تيتا اورو وي بلس كوسينوس تيتا او تيتا. سي بيان. دونك هادو خاصكم تعرف تجبدوهم، شي حاجه بسيطه بزاف. دونك هذا كترسمو هنا وكتبقى دير الاسقاط، شي سامبلومون يعني شي حاجه اللي بسيطه بزاف. الوغ نمحيو هادشي ونكملو الكود تاعنا. يلا ركز معايا مزيان. دابا شنو غادي نشوفو؟ دابا نشوفو اخر حاجه وهي لي ديريفي ديال لي فيكتور دو باز. لا ديريفي دو فيكتور دو باز. علاش؟ لان لا فيكتور اورو او تيتا ما كيساويلناش الاشتياق ديالهم صفر. دونك هنايا شحال عندنا من تكنيك؟ عندنا ثلاثه لي تكنيك اللي شرحنا في الحصه الفايته. صافي ثلاثه لي تكنيك اللي عندنا باش نقدروا نجبدوا الاشتقاق ديال اورو او تيتا. دونك انت كتختار لي تكنيك اللي عاجبك. مزيان. التكنيك الاولى كتشد نيت هادي. ها انت شوف معايا مزيان، شي حاجه سهله. ها انت الاشتقاق ديال اورو على دي دو تي. مزيان. اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا غو بوان او تيتا. كي درنا لقيناها دونك اش كتساوي؟ كيشد لنا اورو ها هي اللي سقطناها. درنا الاشتقاق على دي دو تي. درنا الاشتقاق على دي دو تي. يلا كوس تيتا الا اشتقينا اشنو نكتبو هنايا؟ نكتبو الاشتقاق هنا بشويه. دونك اشنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا الاشتقاق ديال كوس دو تي تيتا على دي دو تي فاش في او اكس. مزيان. بلس كوس تيتا فاش في الاشتقاق ديال او اكس على دي دو تي. دونك درنا لان عندنا دو فونكسيون الضرب زائده نمشيو عاوتاني السينوس. الاشتقاق ديال السينوس دي تي على دي دو تي فوا عفوا ايكغيك ياك بلس سينوس تيتا في الاشتقاق ديال او ايكغيك على دي دو تي. مزيان. اشنو كنلاحظوا؟ اول حاجه شنو قلنا ان او اكس او ايكغيك او زد فيكس، يعني الاشتقاق ديالهم توجور ايكال زيرو. دونك حيت كنديروا الاشتقاق ديالها شنو كيساوي لنا؟ زيرو. يعني هذه مشات لنا زيرو، هذه مشات لنا زيرو. مزيان. شكون هي الاشتقاق ديال سينوس تيتا؟ هي تيتا بوان. كنديروا الاشتقاق ديال الداخل ديال السينوس
جيرون اف قريناها في المات جيرون اف. كنديرو الاشتقاق ديال تيتا فاش في السينوس في الاشتقاق ديال السينوس تيتا. مزيان يعني الاشتقاق ديال هذا اشنو كيساوينا في الاشتقاق ديال السينوس كيساوي لنا تيتا بوان الاشتقاق ديال الوسط ديال وسط الكوس فوا الاشتقاق ديال الكوس. شكون هو الاشتقاق ديال الكوس؟ الاشتقاق ديال الكوس وهو ما هو غير موان كوس. صافي الاشتقاق ديال الكوس هو موان السينوس عفوا هو موان سينوس. دونك الاشتقاق ديال الكوس هو موان سينوس تيتا. مزيان فاش في او اكس بلس الاشتقاق ديال السينوس هو الكوس هو تيتا بوان. الاشتقاق اول حاجه ديال تيتا عاد كنديرو الاشتقاق ديال السينوس وهو الكوس تيتا فاش في او ايكغيك. الا عملنا تيتا بتيتا اشنو تعطينا؟ تعطينا تيتا بوان عامل على موان سينوس تيتا او اكس بلس كوس تيتا او ايكغيك. سي تري بيان. باش كتفكركم هاد الكتابه، هاد الكتابه راه هي شو معايا موان سينوس او اكس موان سينوس او اكس كوس او ايكغيك كوس او ايكغيك. دونك هادي كامله هي اكزاكتومون او تيتا يعني تعطينا تيتا بوان او تيتا. دونك هاد الطريقه الاولى كتكون شويه فيها لي كالكول كتحسب. صافي حنا جبدناها مزيان. بغينا نجبدو الاخرى كنديرو دي دو او تيتا. شوف نحطها اون ديريكتومون نحسب اون ديريكتومون الاشتقاق. الو كنشدو او تيتا ها هي كنشتقوها. شكون هو الاشتقاق ديال الكوس؟ هو موان سينوس ياك متفق معايا موان تيتا بوان سينوس تيتا. كنديرو الاشتقاق ديال الداخل عاد كنديرو فوا او ايكغيك. الوغ ديما او ايكغيك راه كونستونت الا درنا الاشتقاق ديالو كيساوي صفر ناقص الاشتقاق ديال السينوس هو الكوس ولكن بعدا نديرو تيتا بوان هي الاولى عاد نديرو كوس تيتا اشنو او اكس. سي تري بيان. الوغ عامل مشترك هنا هي موان تيتا نديرو لها تعميل موان تيتا عامل على سينوس تيتا او ايكغيك بلس كوس تيتا او اكس. علاش درنا بلس؟ حيت عملنا بالموان. سي تري بيان. هادي باش كتفكركم اكزاكتومون هي هادي هي سينوس او ايكغيك بلس كوس تيتا او اكس. سي تري بيان. الوغ دونك هنايا كنستنتجو ان هادي اكزاكتومون موان او تيتا بوان اشنو هادي اشنو قلنا هي هادي اورو. سي تري بيان. صافي هادي راه هي اكزاكتومون هادي حنا جبدناها. هذه هي الطريقه الاولى. صافي يعني خاصكم ضبط. الطريقه الثانيه هي انك كتكون عارف انه ديك اللي درنا في الحصه ديال لو كوردوني بولار اشنو قلنا ان الاشتقاق هاهي ديال دي دو اورو على دي دو تيتا ما هو الا هاد لا فيكتور الاشتقاق ديال او تيتا. الا اشتقينا على تيتا في الاول اشتقينا على تي ما تخربقش. دابا راه اشتقينا على داك الزاويه ديال الدوران لونغل ديال لو موفمون. صافي اشنو كتساوي لو فيكتور اونيتير ديال داك لا باز لي بروبونديكولير ليه في اتجاه الحركه. الوغ هادي ها اورو شكون اللي في اتجاه الحركه هي او تيتا يعني هادي شنو كتساوي لنا او تيتا راه خدمناها مزيان. بينما او تيتا على دي دو تيتا اشنو كتساوي؟ هادي راه نقدروا نستنتجوها الا شديتي هادي واشتقيتيها في تيتا غتخرج لك او تيتا. صافي سي سامبل اشتقوها تخرج راه تيتا كونستونت. دونك هنايا الاشتقاق ديال تيتا هنا كيتعتبر دونك هادي خرج لك غتخرج كوس نيت. كوس تيتا راه هي الاشتقاق ديالها هي كوس تيتا لانها اشتقوها بارابور تيتا ماشي بارابور ماشي دو طون. صافي مزيان يعني كنعتبروها كونستونت. هاد تيتا كتعتبر بحال قلتي الاشتقاق ديالها كيساوي داك الكوس تيتا. الا درتي الاشتقاق ديالو كيعطيك كوس تيتا اكزاكتومون. صافي بالنسبه لدي دو او تيتا على دي دو تي نفس الحاجه. شكون هي؟ دونك اشنو عندنا ها هي اورو دايره هكا او تيتا دايره هكا مزيان. هنايا بوان هنايا موان اورو. دونك عندك او تيتا شكون هي الشاخ ديالو هي في منحى الحركه هكا يعني كتعطيك موان اورو يعني موان اورو. دونك هاد الطريقه ما كنفضلهاش لان اي مره كنحس براسي انني كنحفظكم شي حاجه ديال الحفاظه وصافي سي سامبلومون.
الوغ من الاحسن انكم تضبطوا لي ميثود اخرين. دونك هذه حتى هي مش كما الا ضبطتوها. دونك بما ان عندنا هادشي شنو كنديرو، كنجيو لهنا كنقولوا ان دي ديال او تي دي ديال اورو على دي دو تي. هذه علاش كنقلبوا شنو كتساوي، كتساوي دي ديال اورو على دي دو تي كنضربوها فاش في دي دو تيتا على دي دو تيتا. مزيان هادي نجيبوها لهنايا، يعني دي دو اورو على دي دو تيتا فوا دي دو تي دي دو تيتا على دي دو تي. مزيان اشنو كتساوي لنا؟ مزيان هادي راه حسبناها هي هادي، وهادي الاشتياق ديال تيتا هي تيتا بوان. دونك ها هي هادي هي تيتا بوان، وهادي راه هي او تيتا. دونك احنا جبدنا الاشعاع ديال دي او تي باستخدام تيتا بوان او باستخدام هاد لا تكنيك. لا ميم شوز هنايا غادي ندخلو دي دو او تيتا على دي دو تيتا وتبقى دي دو تي ياك، ونضربوها في دي دو تيتا على دي دو تيتا. غنبدلو هاد البلايص ديال هادو، تجي هنا دي دو تيتا وهنا دي دو تي. الوغ هادي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا تيتا بوان، بينما هادي راه حسبناها عطاتنا موان، يعني موان او سي بيان هي اللي كاينه هنايا. دونك نتوما شوفوا لا تكنيك اللي غتخدموا هنايا. نقدروا نزيدوا هاد المعلومه هادي حتى هادي راه مهمه، ولكن كيفاش تستنتجها؟ من الاحسن انك تشد هادي وتشتقو وتخرج لك نيت تيتا. دونك هنايا غنكتبوها هنايا. دونك دي دو اورو دي دو او تيتا على دي دو تي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا او تيتا، بينما دي دو او تيتا على دي دو تي كتساوي لنا موان اورو. مزيان تكون عارفها، سي تري بيان. الوغ بالنسبه لا ميثود الاخيره وهي باستخدام ما يسمى لو فيكتور روتاسيون. الوغ لي فيكتور دو روتاسيون غنكتبوها هنايا باش نضبطوا المسائل ديالنا كاملين. لو فيكتور دو روتاسيون شرحناه في الحصه الفايته. لو فيكتور دو روتاسيون وهو اوميغا ديال السيلندر. اشنو كيساوي؟ الوغ ديال سيلندريك اشنو كيساوي؟ ديال لو كوردوني سيلندريك اشنو كيساوي؟ كيساوي زاويه الدوران اللي عندنا هي تيتا بوين هاكاك فاش في اللاكس لو فيكتور يونيتير ديال اللاكس اللي كدور عليه تيتا. مزيان عندنا اكس، هاد تيتا علاش كدور على اللاكس زد ياك. دونك عندنا هذا هو اللاكس زد وهذه هي لو بوين كدور. دونك علاش كدور لو بوين؟ كدور على زد، يعني كنديرو او زد. دونك هذا خاصك تعرف تحسب. راه شي مرة كيقول كالكولي لا فيكتور دو روتاسيون، وشنو كيدير لك؟ بلاصه هاد او زد هادي اللي هنا كيسميها لك موان او زد، كيسميك موان زد، كيسميك موان او زد. هنايا كيقول كالكولي لو فيكتور دو روتاسيون. نتا عادي كتشوف كدير تيتا بوين وكتشوف علاش من كيدور على زد. وشنو كتشوف اخر؟ كتشوف الطريقه ديال الاصابع ياك. دونك كدير ما يسمى ب تيغ بوشون ياك. دونك ولا باستخدام تيغ بوشون ديك اللي شرحنا في الحصه الفايته ديال المقطع، ولا بالاصابع من الاحسن. كنمشيو لهنا، ها هي اورو، كانت ها اورو وها او تيتا. هذا اللي طالع هو اللي كيكون هنايا. شكون اللي طالع للفوق؟ ها اورو ها تيتا. هذا اللي طالع شنو نسميه؟ موان او زد. حط له هنا موان او زد، يعني كتحط له موان تيتا بوان او زد. دونك سي تري بيان. دونك هاد لو بوين خاصك تفهمها مزيان. هنا عطينا بلوس زد في هاد ليكزومبل اللي خدام فيه راه زد. دونك هنايا شنو غادي ندير اورو او تيتا او زد، يعني هنا راه بلوس دابا رديتها بلوس، يعني هنا تعطينا او زد. دونك هذا هو كيتسمى لا فيكتور روتاسيون، هو باش كنحسبوا الاشتقاق ديالنا ديال لي فيكتور يونيتير بالنسبه لو كوردوني سيلندريك. اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لو فيكتور دو روتاسيون برودوي فيكتوريال او تيتا. مزيان شنو كتساوي لنا هادي؟ كتساوي لنا تيتا بوين او زد برودوي فيكتوريال اورو. مزيان شنو عندنا القضيه، عندنا اورو او تيتا او زد مالهم باز اورتونومي ديريكت، يعني ان اورو كتعطينا او تيتا كتعطينا او زد، و او زد كتعطينا اورو. مزيان اشنو عندنا؟ او زد اورو، ها هي او زد اورو. او زد اورو كتعطينا او تيتا، ها الاتجاه بلوس، يعني كتعطينا او تيتا، يعني تعطينا تيتا بوين او تيتا. احنا حسبناها بكل بساطه.
سهله بزاف. الا جبتي فيكتور روتاسيون هادشي يجيك بحال الماء. دونك لا تكنيك الاخرى وهي ان دي دو، عفوا لا فيكتور الاخر هو او تيتا، دي دو او تيتا على دي دو تي نفس الفكره. دونك كتعطينا لي فيكتور يونيتير ديال لو كوردوني سيلندريك برودوي فيكتوريال او تيتا. او تيتا مزيان. اشنو كتساوي لنا؟ حين هادي عاوتاني نكتبوها. شنو كتساوي لنا؟ شنو قلنا اورو. شنو كتعطينا؟ كتعطينا او تيتا. او تيتا شنو كتعطينا؟ كتعطينا او زد. او زد شنو كتعطينا؟ كتعطينا اورو. اشنو عندنا هنايا؟ او زد ها هي ديال السيلندريك هادي. اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا تيتا بوين او زد. صافي. هاد اوميغا كتساوي لنا تيتا بوين او زد برودوي فيكتوريال او تيتا. سي تري بيان. اشنو كتساوي لنا هادي؟ كتساوي لنا تيتا بوين يلا برودوي فيكتوريال او زد برودوي فيكتوريال او تيتا. ها هي او زد او تيتا، يعني هكا راه البلوس. دونك او زد او تيتا عكس السهم، عكس الفلاش، يعني انفيرس. دونك تعطينا موان اورو، يعني تعطينا موان اورو. سي تري بيان. يعني الاشاره ديالها تعطينا موان تيتا بوين اورو. فين راها؟ هي هادي. يعني شي حاجه بسيطه بزاف. دونك هاد الحصه ساليناها. نتمنى انكم فهمتوا توت لي بوين اللي هضرنا عليهم. الحصه الجايه تكون بسيطه بزاف الا فهمتيهاش. صافي. الحصه الجايه غادي نحسبوا لو بوزيسيون او ام، غادي نحسبوا الفيتاس ونحسبوا لاكسيليراسيون. صافي. يعني شي حاجه بسيطه بزاف. الو نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. بالنسبه للناس اللي بغاو يشاركوا معنا في العرض يقدروا يشاركوا معنا. راه تماجي تزيد رمزي بزاف. الناس صحاب السيمستر الاولى والسيمستر الجوجه، يعني الناس ديال العام الاول كيكون تمام رمزي. صافي. اما العام الجوج حتى ما كيكونش رمزي. العام الاول كيكون رمزي. دونك الا بغيت تشارك معنا في العرض بالنسبه لي زيكسيرسيس مرحبا بك والف مرحبا. ونتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. ونتلاقاو في الحصص الجايه ان شاء الله بالنسبه للميكانيك دو بوان ماتيريال.